خاله من قناتكم الكريمة احب اقدم شعر يعني. يلا. بس يوم خصك. ظلموك وظلمونا وياك، السبب ما معروف بس ما ردت انساك، اريدك لي وحدي وما رايد بشر وياي، لو ظليت طول العمر ما حد يحكي وياي، كون بس انت تحبيني ومو مهم اي واحد غيرك يحبني، لو كل البشر نسيوك انت مطبوعة بقلبي شلون انساك، يا وردة عمر انت وكل حياتي، العمر يخلص وياك وما ادري بمماتي، بفيش لو موت لحضنك وما احس بموتي، لو بس يجمعنا النصيب ما تقول لي وين اودي الحبيب، احير وين افرك وين اوديك وش اجيب لك وش انطيك، انطيك الما تريدينه والتريدينه هم انطيك، اللي يعجبك خليه والما يعجبك شمري ولا تنطيه. بسلامتكم. زين، هذا الشعر غزل، هذا يسمونه؟ اي غزل يعني. غزل. تحب انت؟ لا والله ما احب. ليش؟ ما احب يعني، ما احب، ما ملتقي بواحد يعني. مواطن يقول يحب. ما احب. احد مواطن يقول انت تحب. بعد ابوك احنا منطقة الحسينية هسه طلعنا. انا اشكرك حبيبي، موفق.